خاوتنا السلام عليكم، انا في الدويره تشوفي شافو هذا اللي خاوتي، ماشي 250 ولا 1500 ولا 1800، 100000 خاوتي. هذا خاوتي يبيعوا فيها كاع 2500، 200000، من S double XL خاوتي. Jack Jones خاوتي عالمي، grammage تاعو خاوتي قوة خاوتي، coton خاوتي 100%. هذا موديل حلو هذاك، هذا خاوتي كاين غير في دويره خاوتي، من S double XL خاوتي. خاوتي يجيب la série كامل من S double XL. le prix تاعو خاوتي 200. خدوك في دويره بعنا منه ما شاء الله، من S double XL هاوليك، من S double XL، من S double XL هشام، من S double XL خاوتي. خاوتي grammage تاع خاوتي هذا، خاوتي الحوانتي هذا باعوا 100 جملة خاوتي، باعوه جملة 100000 خاوتي. ما كاينش يقدر يبيعوا بالسومه هذه غير اخينا خاوتي، 100000 من S double XL، من S double XL، من S double XL خاوتي. هذيك الموديل تاعو كاع شابين. السلعة هذه كاين غير في دويره خاوتي، غير في دويره خاوتي. ها لا من S double XL، ها لا ياك les modèles تاعو خاوتي، غير فين حجم شباب هذا، ياك هذا حجم ها خاوتي. les couleurs تاعو كامل شابين كامل. شحال في فيديو من S double XL، خليه شوية، من S double XL هاوليك خاوتي، من S double XL. طيبون بقوة في دويره خاوتي، من S double XL خاوتي. السلعة راهي في دويره اللي خاوتي حتى double XL حاب يجي خاوتي مرحبا به. هاوليك les modèles كاع السلك خاوتي. ها خاوتي اقوتي كيف حجم هذا كيفاش حجم هذا؟ يكفيني هذا شحال شباب من S double XL خاوتي. السلعة راهي في دويره خاوتي، اللي حاب يجي خاوتي مرحبا به. كيف خاوتنا، السلام عليكم.